راح نتكلم على الجزء الثاني من نموذج الحركة الجزيئية البسيطة للمادة. إذا كان عندي تمثيل بياني حطينا درجة الحرارة على المحور الصادي والزمن على المحور السيني، فلازم نعرف دلالات بعض المنحنيات اللي موجودة في التمثيل البياني. كلامي هذا أقصد فيه أن بالتمثيل البياني راح تلقى نوعين من المنحنيات. راح تلقى شيء ما له ميل فهو خط أفقي مستقيم، وراح تلقى شيء له ميل. بعد شوي احنا راح نستعرض التمثيل البياني لدرجة الحرارة والزمن. فإذا نبي نعرف ما هي دلالات هذه المنحنيات، لما تشوف المنحنى صاعد بهالصورة هذه راح تستنتج عدة أشياء. أول شيء راح تستنتجه أن درجة الحرارة قاعد تزداد فهي غير ثابتة في حالة تزايد. فهذا أول شغلة. أول شغلة أن درجة حرارة المادة في تزايد. الشغلة الثانية اللي تستنتجها أن حالة المادة مو قاعد تتغير فهي ثابتة، يا أن تكون صلبة أو سائلة أو غازية. الشغلة الثالثة اللي لازم تعرفها أن لما يكون المنحنى بهالصورة هذه يعني عندنا حالة واحدة للمادة فقط وليس حالتين للمادة، فأما تكون سائلة بس أو صلبة بس أو غازية بس. آخر شيء لازم تعرفه اللي هو لما يكون المنحنى بهالصورة ما في تكسير للروابط، اللي أقصد فيه روابط جزيئات المادة. الحين شنو يعني لما يكون المنحنى في هيئة خط أفقي مستقيم؟ راح تستنتج أن درجة الحرارة لا تتغير، فهني في خطأ، نمسح هذا ونقول درجة الحرارة لا تتغير، لكن حالة المادة راح تتغير. فحالة المادة على سبيل المثال إذا كانت صلبة راح تتغير إلى سائلة، أو إذا كانت سائلة راح تتغير إلى غازية، وهكذا والعكس. فإذا عند ثبات درجة الحرارة الحالة راح تتغير لكن درجة الحرارة ما راح تتغير، وراح يكون عندنا حالتين للمادة، فراح تكون بنفس الوقت غازية وسائلة أو صلبة وسائلة. ولأن الحالة تتغير يعني في تكسير لروابط جزيئات المادة. لاحظ أن في هذه الحالة مو معناته أني أنا ما قاعد أضيف حرارة، ما قاعد أضيف طاقة حرارية، أنا قاعد أضيف طاقة حرارية، لكن الطاقة هذه ما قاعد ترفع درجة حرارة المادة. اللي قاعد تسوي الطاقة هذه إن هي تكسر روابط الجزيئات بالمادة. فإذا نستنتج من هذا أن الطاقة الحرارية مستحيل تسوي شغلتين بنفس الوقت، مستحيل أن هي ترفع لك درجة الحرارة وبنفس الوقت تكسر الروابط. فأما أن درجة الحرارة راح تتغير تزداد، في هذه الحالة ما راح يكون في تكسير للروابط وبالتالي حالة واحدة للمادة بس، أو رغم أني أنا قاعد أزيدها، قاعد أزيد الطاقة الحرارية لكن في تكسير للروابط وبالتالي نتيجة لذلك في عندنا حالتين للمادة. الحين خلينا نشوف مع بعض شكل المنحنى. فالمنحنى راح يكون شكله بهالصورة هذه، مثل ما أنا قلت لك راح تلقى شيء لميل وشيء ما لميل. فالحين نطبق اللي تعلمناه. هذا التمثيل البياني يبين التغيرات اللي راح تصير لما تسخن ثلج ويصبح في النهاية بخار. فإذا راح نتكلم عن تغيرات المادة من الحالة الصلبة إلى الحالة الغازية. لاحظ أني أنا راح أتحرك في اتجاه X الموجب، في اتجاه المحور السيني الموجب. أول مرحلة راح أتكلم عنها هي المرحلة A اللي فيها صعود المنحنى هذا. فتخيل أنك طلعت مكعب ثلج من الثلاجة وبعدها بديت تسخن مكعب الثلج هذا، راح يصير افترض أن مكعب الثلج كان في البداية درجة حرارته 20 تحت الصفر يعني -20. لما بديت تسخنه قاعد ترتفع درجة حرارته، فبهالصورة قاعد ترتفع. استنتج من هذا المنحنى أن درجة الحرارة قاعد تزداد، فهي تنتقل من -20 إلى لما توصل إلى الصفر. لكن في هذه الحالة تستنتج أن مكعب الثلج ما تتغير حالته، فهو في الحالة الصلبة في المرحلة A. فإذا سخنت بمعدل ثابت هذه الطاقة راح تساهم في رفع درجة الحرارة من دون أن تغير في حالة المادة. فلما يوصل لصفر سيليزي اللي هي المنطقة هذه،
فهذا يعني ان المادة دخلت في مرحلة ثانية اللي هي المرحلة بي. لما تشوف المنحنى ثابت بهالصورة هذه في المرحلة بي، هذا يعني انه راح يصير تحول المادة عند درجة حرارة معينة، اما ان تكون هذه الدرجة هي درجة الانصهار او درجة الغليان. انا الحين راح اشرح لك اللي يصير في المرحلة بي، وانت قول لي الدرجة هذه ايش راح نسميها. فاذا لا ننسى في المرحلة A كان عندنا فقط مكعب ثلج، فإذا حالة واحدة اللي هي الحالة الصلبة. لكن لما وصل مكعب الثلج هذا لصفر سيليزي، فمكعب الثلج راح يبتدي يذوب ويتحول إلى ماء. يعني في المرحلة البي عندنا حالتين للمادة، اللي هو مكعب الثلج اللي قاعد يذوب، وبنفس الوقت عندنا الماء السائل. ولاحظ في هذه المرحلة احنا قاعد نضيف طاقة حرارية، مو معناته احنا وقفنا الطاقة الحرارية، لكن الطاقة الحرارية هذه تستخدم في تكسير الروابط، وبالتالي لأنها ما ترفع من المنحنى هذا، ما ترفع من درجة الحرارة، البعض يسميها الطاقة الحرارية الكامنة. فإذا الصفر سيليزي نطلق على هذه المرحلة اللي هي، أو نطلق على هذه الدرجة اللي هي درجة الانصهار. ولأن الطاقة المضافة كامنة في جزيئات المادة، هذه الطاقة راح تكسر روابط الجزيئات، وبالتالي جزيئات المادة راح تتباعد عن بعضها البعض، فتتحول من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة. فراح نطلق على هذه المرحلة بتحول الحالة أو تغير الحالة. لما تراقب هذه العملية وانت تسخن، راح تلاحظ أن الثلج راح يطفو على الماء. ولما تحط الثرمومتر، لما تحط مقياس الحرارة، راح يكون الثلج والماء درجة الحرارة نفسها، فهي ما راح تزيد عن الصفر سيليزي. فهي ما راح تزيد إلا لما ينصهر الثلج كله ويتحول إلى ماء سائل. فلما يتحول إلى ماء سائل وانت تستمر بالتسخين بمعدل ثابت، انت دخلت بالمرحلة التالية اللي هي المرحلة سي. فالمرحلة سي هي ارتفاع درجة حرارة، لكن ارتفاع درجة حرارة الماء من الصفر لما توصل إلى 100. فأنت لو تتبع المفصل هذا راح تلاقي إنه واصل عند 100. الطاقة الحرارية إما أن تقوم بتكسير الروابط مثل المرحلة بي، أو أن هي تكون وتقوم برفع درجة الحرارة مثل المرحلة سي، وما تقوم بكلا العمليتين بنفس الوقت. لاحظ لما نوصل ل 100 سيليزي راح ندخل في المرحلة التالية إلى المرحلة دي، ونلاحظ أن التسخين ما راح يرفع درجة الحرارة في هذه المرحلة، فراح يصير في عندنا تغير الحالة. راح يصير عندنا حالتين للمادة. فأنت تعرف أن الماء يغلي عند درجة 100 سيليزي، وبالتالي هذه الدرجة راح نسميها بدرجة الغليان، والماء عندها راح يتحول إلى بخار. فإذا المرحلة دي هي عبارة عن ماء سائل H2O زائد بخار ماء. لاحظ احنا كسرنا روابط جزيئات، قاعد نكسر روابط جزيئات ال H2O لأن الجزيئات قاعد تبتعد عن بعضها البعض، فتتحول إلى الحالة الغازية. المادة ما راح تدخل إلى المرحلة اللي بعدها المرحلة E إلا لما يتحول السائل كله إلى بخار. لكن لاحظ أن الغليان ياخذ وقت أطول من الانصهار، عشان كذي احنا نقول ان الماء له سعة حرارية نوعية اكبر من غيره من المواد او غيره من الحالات. عشان كذي نقول ان السعة الحرارية هي اللي تقيس عدم حساسية المادة لإضافة الطاقة إليها. فأنت قاعد تضيف طاقة، لكن الماء هذا صعب انه يتأثر بالطاقة المضافة، عشان كذي نقول عنه له سعة حرارية نوعية اكبر. واضح ان المنحنى هذا اطول من الخط الأفقي اللي عند المرحلة بي، فأنت تحتاج إلى طاقة كبيرة جدا لتحول الماء كله إلى بخار. فإذا تحول الماء كله إلى بخار وتابعنا التسخين، راح ندخل في المرحلة E اللي هي المرحلة الجديدة اللي فيها زيادة درجة حرارة البخار من دون أن نغير من حالة البخار هذا. الحين كل هذا يصير إذا تحركنا في اتجاه X الموجب أو اتجاه السيني الموجب، لكن إذا تحركنا في اتجاه العكس راح يصير العكس. فإذا بدينا من هنا على سبيل المثال تحركنا بهالصورة هذه، فنلاحظ أن درجة الحرارة راح تقل لأن احنا قاعد ننزل،
فراح يصير عملية تكثيف. عملية التكثيف هي تحول المادة الغازية إلى مادة سائلة. التكثيف عكس التبخير. وبعدين لما نتحرك بالاتجاه هذا معناته أن قاعد نستمر بالتبريد. لما نوصل للمرحلة سي راح يصير عندي انخفاض في درجة الحرارة لما نوصل من 100 إلى 0. لما نوصل للصفر هذا يعني تحول المادة السائلة إلى المادة الصلبة، فنسمي هذا درجة التجمد. وفي النهاية راح تقل درجة الحرارة في المرحلة A لما نوصل عند -20. هذا يعني انك دخلت الماء السائل إلى الثلاجة. لكن قبل ما أنهي الفيديو أنا راح أتكلم على ملاحظات عامة. كل كلامنا هذا كان يتكلم على المواد النقية، لكن لما تذوب مادة بمادة ثانية راح تختلف قيمة درجة الانصهار وتختلف قيمة درجة الغليان. فعلى سبيل المثال الماء المالح لأنك أنت ضفت له ملح راح يغلي عند درجة حرارة أعلى من 100 سيليزي، لأن 100 سيليزي هذه حق الماء النقي، درجة غليان الماء النقي. وأيضا راح يتجمد عند درجة حرارة أقل من درجة حرارة الماء النقي اللي هي أقل من 0 سيليزي. بعض المواد ممكن تسلك طرق ثانية لما تسخنها، فبعضها راح يحترق وبعضها الآخر راح يتحلل، يعني يتجزأ إلى مواد أبسط. فهو يتحلل ويتجزأ إلى مواد أبسط قبل أن تكون عنده فرصة أن تتحول حالته. الشغلة الثانية درجة حرارة الثلج مو دائما 0 سيليزي، مثل ما شفنا أن ممكن تكون أكثر برودة، فممكن تكون أقل من 0 سيليزي، وممكن تكون 20 تحت 0 يعني -20 سيليزي.